لا تشتكي من قلة الأصحاب يا ذيب، فأنا بعد يا ذيب مثلك خلاوي، لقيت بالدنيا دروس وتجاريب، وشفت الردى والطيب فيها متساوي، شفت الخلايق من ضيوف ومعازيب، أحد يحز الجرح وأحد يداوي، وأحد تجر الصوت تنخاه وتخيب، وأحد بفعله فاق كل الهقاوي، وأحد جروحه في ضميرك معاطيب، وأحد على طقات بقعة نداوي، وأحد على فعل الردى يرخص الجيب، وأحد الفعل الخير والطيب هاوي، ويذيب خلان الرخى قربهم عيب، وعيب على اللي يكثرون الرجاوي، إما تتله تلة الذيب للذيب، ولا عساها للردى والبلاوي، العمر يفنى دون شك ولا ريب، وتبقى فعال معطرين القهاوي، ثم تموت وهيبتك هيبة الذيب، ولا تعيش بتالي العمر واوي.